ساتر، دويك دويك دويك، افتحي بقى محبس الدبشباك. أنا كل مرة لازم أظبطك قبل ما تفتح المحل يا سباك الحرفيات البايظة. دش يا عم. أقطع دراعي من الجوع، أنت بتقرص يا طنطاوي. لا يا عم هو شطفك بصراحة يعني. يا طنطاوي اطلب لي بقى قبل. أنا بندق بندق إيه؟ لا اللعبة علشان، إحنا بنلعب علشان كل مرة، وأنت تيجي تشرب بندق. المعمرك يا أخي لعبت على مشاريب وشربنا على حسابك حاجة يا أخي. ما أنا ما بعرفش على حاجة. أنت لا بتعرف تلعب ولا بتعرف تتفرج كمان. معلش يا سمعة والنبي، ها اطلب لي يا عم بندق وطنطاوي هيدفع الفرق. أنا أنا يا عم اللي هدفع الفرق. ها ماشي. ولا تيفا بندق، وعندك واحد بندق وصلحه. بندق بندق يا عبودة، ومين بقى اللي هيدفع تمن البندق؟ اسماعيل يا معلم، هو هيدفع حق الشاي وانا هاخد بندق وهو هيدفع الفرق. فرق؟ عشان ما تدفع اللي عليك الاول ولا تقفل؟ اه يا معلم. عبودة عليك كام يا ولد؟ 47 جنيه. ما تجيش القهوة هنا الا لما تدفع القريب الاول. طب يا معلم مش هاجي بس اشرب يعني البندق الاول؟ لا مش كفايه بتجيلنا بتشنطط كل مره؟ ماشي يا معلم، مش عايزك فيها يا معلم وبتتريق عليا. اهو ماشي يا معلم، هادي التريقه اهو نهون يا معلم. ماشي اهو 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 ماشي. وايه رايك بقى؟ مش دافع 47 جنيه وغلاوه امك يا عبوده، عايزك تشرفني. يا عم ما تقلقش يا عم، انا متكلم عليك يا ابني. خلاص انت جاي تخطبني يا تعويره. بص هديك شويه تفاصيل كده. اولا معلم كارتا لازم يشوف في وشك انك محتاج للشغل. لا ما تقلقش انا هعيط تحت رجليك. ثانيا وده الاهم بقى، المعلم كارتا ده اهلاوي صميم، يعني لو الاهلي جاب هجوم بص ممكن ما يشوفش وتم. يا ابني انت بتكلم مين؟ ما تقلقش يا حبيب قلبي، النهارده ان شاء الله الاهلي هيكسب. طبعا عليكم طبعا عليكم معلم. عبوده بقى اللي كلمتك عنه معلمي، عايزينه ياكل عيش. الله، انت اهلاوي ولا زملكاوي يا عبوده؟ اهلاوي طبعا، هي دي سؤال يعني. وحضرتك انا بحب قوي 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 ابو تريكه، وبعتبره كمان مثل الاعلى. الله حلو. معاك رخصه؟ لا. الواد عماد متعب ده يا معلم، عليه شوط ولا فلافيو؟ خلاص نعمل لك. اسمع، فوت عليا بالليل واحنا نديلك عربيه وندربك النهارده. ربنا يبارك لك يا معلم، ربنا يخليك يا رب. النهارده ان شاء الله بالليل هبقى عندك. اهو جابوا فينا جون اهو. اصطبحت بوش مين النهارده يا جدعان؟ انا دلوقتي انا احسن نغير رايي. ماشي اهرب انت.